السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الأحباب، أحمل إليكم تحيات جماعة الإخوان المسلمين وتحيات الأستاذ الدكتور صلاح عبد الحق القائم بأعمال المرشد العام للإخوان المسلمين. فجماعة الإخوان المسلمين والجماعة الإسلامية هنا في باكستان تعاونا معا على إحياء هذا الدين بعدما حاول أعداء الله أن يطفئوا نوره. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أيها الإخوة الأحباب، ذكر الإمام حسن البنا مجدد هذا القرن، وذكر الأستاذ أبو الأعلى المودودي، ومعهم أئمة الهدى وقادة الدعوة في هذا العصر، في هذا القرن والقرن الماضي. حتى لا أطيل عليكم، نحن في مصر بلينا بهزيمة منكرة عام 67 ضاعت فيها سيناء، وضاعت فيها القدس والضفة، وضاع فيها الجولان. لماذا كان هذا الضياع؟ لأن القائمين على الأمر تنكروا لدين الله وحاربوا المجاهدين وحاربوا الدعاة، فكانت النكبة وكانت الهزيمة. وعلم الشعب يومها أن سبب الهزيمة هو البعد عن دين الله ومحاربة أولياء الله. تأتينا الهدية أيها الإخوة الأحباب منكم أنتم. من هنا، من لاهور، في سماء القاهرة ارتفع صوت عجيب، صوت يقول: إذا الإيمان ضاع فلا أمان، ولا دنيا لمن لم يحي دينا، ومن رضي الحياة بغير دين فقد رضي الفناء لها قرينا. هذا صوت من؟ صوت محمد إقبال، هنا من باكستان، من لاهور. فنحن أمة واحدة وفهمنا لهذا الدين واحد. إذا أردنا أن ينصرنا الله فلننصر دين الله. إذا أردنا أن نعز في هذه الدنيا فلنحيي هذا الدين ولنحيي تعاليمه. نعم أيها الإخوة الأحباب، إذا الإيمان ضاع فلا أمان، ولا دنيا لمن لم يحيي دينا، ومن رضي الحياة بغير دين فقد رضي الفناء لها قرينا. في بضع سنوات عادت الأمة إلى دينها، وعادت الروح في القوات المسلحة. وكان الشيخ محمد الغزالي ومعه نخبة من العلماء يذهبون إلى ثكنات الجيش وإلى القوات الجوية وإلى الجنود الأبرار. فكان بعد 6 سنوات فقط نصر رمضان 10 من رمضان أو نصر أكتوبر 73. معادلة ظاهرة: إذا اعتصمنا بدين الله أعزنا الله، وإذا تنكرنا لهذا الدين كانت الهزيمة وكان المرار. قول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: كنا أذل الناس. عمر بن الخطاب الخليفة الذي كان يحكم 3 قارات كان يقول: كنا أذل الناس فأعزنا الله بالإسلام، فإذا ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله. نعم أيها الإخوة الأحباب، عودة حميدة
لهذه الأمة بأسرها إلى دين الله وإلى تعاليم الله وإلى شريعة الله، وسترون النصر أقرب مما تتخيلون. لا أريد أن أطيل عليكم، ولكن هذه الصحوة في العالم الإسلامي كله الآن وقودها ومن أشعلها هم أبطال غزة، أبطال طوفان الأقصى، طوفان الأقصى الذي أيقظ هذه الأمة بعد أن كادت تضيع قضية فلسطين وقضية القدس وقضية الأقصى. هؤلاء الأبطال الذين بذلوا دماءهم الطاهرة حتى لا تسقط كلمة الله في تلك البقاع المقدسة هم الذين يحيون هذه الأمة. 2 مليار مسلم الآن، 2 مليار على أهبة الاستعداد أن يبذلوا أرواحهم كما بذل هؤلاء الأطهار أرواحهم ودماءهم. فيريدون الآن أعضاء في الكونغرس الأمريكي يريدون أن يستصدروا قانون بتقسيم الأقصى تقسيم زماني ومكاني، أن يضيع الأقصى. أقول لهؤلاء ولكل من يلعبون بالنار: الحذار، الحذار أيها اللاعبون بالنار، فإن أغلى ما عند الشعوب هو الدين، فإذا تحركت من أجله فالويل، كل الويل للظالمين. 2 مليار مسلم في أنحاء المعمورة لن يفرطوا لا في غزة ولا في فلسطين ولا في المسجد الأقصى. أفضل من ذلك أن يعيش العالم في أمان وسلام، أن يتحقق العدل، أن تتحقق المساواة. خير العالم يكفي أهله ويزيد، لكنها الأنانية والعنصرية والتعالي على الناس. رأينا هذا الوجه القبيح في أناس يعتبرون شعب غزة نوع من الحيوانات البشرية. هم عقيدتهم الفاسدة تصور لهم أنهم شعب الله المختار، وكل هذه البشرية خدم لهم. آن لهم أن يفتضحوا، وآن للعالم أن يعرف حقيقة الإسلام: دين السلام، دين الرحمة، دين العدل، دين المساواة. أيها الإخوة الأحباب، أختم حديثي الآن بنداء من غزة: وقف النار، وقف إطلاق النار هش، من الممكن أن ينهار في لحظات. شعب غزة يحتاج إلى مساعدة أمة 1 أو 2 مليار. ما ينبغي لنا أن نشبع وهؤلاء يجوعون، ما ينبغي لنا أن نأوي إلى بيوتنا وهم في العراء، ما ينبغي لنا أن ننعم بالأمن وهم كل أجهزة الدمار والإهلاك تحيط بهم. ينبغي أن نكون أمة واحدة، لا نخذلهم ولا نسلمهم حتى ينصر الله تبارك وتعالى هذا الدين، وقد اقتربت ساعة النصر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. अहम नुकात ये हैं कि जब आलम इस्लाम में गहरी गफलत की नींद छाई हुई थी, उस वक़्त आपने देखा कि दुनिया ने हसन अल-बन्ना रहिमहुल्लाह और इमाम मौदूदी रहिमहुल्लाह की शख्सियत को जाना, और उन्होंने इंसानियत को फिर से बेदारी दी। और फिर हमने देखा कि एक और आवाज़ जो आपके इसी शहर लाहौर से गूंजी और उसने आलम इस्लामी में फिर से दीनी रूह फूंकी, वो इकबाल की शख्सियत है। और ये सिलसिला हर दौर में चलता रहता है। अल्लाह अपने दीन का इहया करता रहता है। और आज अपने हम इस अहद में देखते हैं कि 7 अक्टूबर के बाद उन मुट्ठी भर लोगों ने एक बेदारी की लहर पैदा कर दी है। हमारे लिए पैगाम यही है कि हम इस बेदारी को सर्द ना पड़ने दें, इस बेदारी को लेकर आगे बढ़ें। ऐसा ना हो कि हम लोग सुकून से बैठे हों और गज़ा के लोग ही कुर्बानियाँ दिए जा रहे हों। हम इस बेदारी की लहर में अपना भरपूर हिस्सा डालें और इस शम्मा को जो 7 अक्टूबर के मुजाहिदीन ने, गज़ा के शुहदा ने अपने खून से रोशन की है, उसे कभी ना बुझने दें।